تشتركوا في القناة. ندخل في قصة البحر اللي ما بيغرقش في حد. تعتبر السباحة في مياه البحر الميت من الأمور المضحكة شوية، لأنها لن يكون في مقدرة السباح أن يغوص في الماء أو يسبح على ظهره لقطع مسافة ملحوظة، لأن قدميه ستكونان خارج الماء، وإن كان وجهه للماء فلن يتحرك إلى الأمام، بالعكس يا أصدقائي بل للخلف. وترجع كل هذه الظواهر الغريبة إلى ثقل مياه البحر الميت، يعني المية بتاعت البحر الميت تقيلة عشان زيادة كثافته، ونتيجة لارتفاع نسبة الأملاح فيه حيث تصل إلى ربع كتلة الماء. وشكرا، أتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوش تدوسوا لايك وتفعلوا زر الجرس وتفعلوا زر الاشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم المذيع سفينة الأصلي.